السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. اليوم الحصة تاعنا وغادي نتكلموا، سمحوا لنا، على بن سبعيني فاني بيزيدوا، وين قال لك، وين كشف موقع Le 10 Sport الفرنسي أن إدارة نادي برشلونة الإسباني وجهت اهتمامها نحو الدولي الجزائري رامي بن سبعيني. روحوا دخلوا في les sites تاع بارسا، لا كاين بن سبعيني. أنا راني باقي صايق دورتو على بن سبعيني. بن سبعيني ال rythme تاعو طاح في غلادباخ، ال rythme تاعو طاح مع المنتخب الوطني، مع غلادباخ طاح ال niveau تاعو هود. برشلونة تدي واحد ناقص، نتوما راكم هابيل على بالك. قولوا باللي يلعب في لوريون، غادي يلعب في يلعب، قال لك غادي دروك. نتوما فهمونا دروك كماساو على بالك هذا الشعب، على بالك كيفاش حفظونا هذو المواقع اوروبية، مواقع عربية، حفظوا الشعب الجزائري. راك تشوف راهي في يومين قال لك رامي بن سبعيني في بوروسيا دورتموند، ومن بعد مقبلها غوارديولا توشا، تبغي تعقلوا لها العام اللي فات، توشا غير توشا بن سبعيني توشاه برك. ولا هاو الناس دارت مسلسلاته، غوادالوبي مع لوبي، غوادالوبي مع لوبي، يعني صايك راه رايح بالسرياله، صايك الدار حتى يسم فيها بتو يقعد يتبع فيه وين يسكن بتو يتبعه، صايك هاي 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 قلعت باخ. هذاك هو ال niveau، طلع صار niveau ويعاود يرجع في ال niveau، ما يزيدش. خاطش علاه نتوما طلعتوهم فوق السحاب، نتوما طلعتو اللعابه تاعنا فوق السحاب، طلعتوهم وراحوا راحوا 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 راحوا. تولينا نقول مودي هودوا سيراليون، هاراي وراي سيراليون، اروح هود اروح هود اروح، ها سيراليون، هاراي سيراليون، وهاراي غينيا استوائيه، لا بغيت ربي هود اروح. من قلت طلعتوهم حنا ولينا نعيطوا لهم عند ربي هودي، ولوا ارواحوا هاراي وراي سيراليون. انت سيراليون ما ربحتهاش، سيراليون ما ربحتهاش، تهضر على ال coupe du monde، ياه انت كون ربحت سيراليون، انت كو خوفت الكاميرون بالسيراليون، كو خوفت الكاميرون بغينيا استوائيه، درك تانا نجرو بالك يردنا الماتش، واحد يكذب منا، واحد يدير لك تاع الفار كذبه هذه قديمة، واحد يقول لك باللي الفيفا عيطت تاع الالمان قالت لهم ارواحوا، هتلر ناض، ودروك الفيفا غادي يولوا يقصروا علينا، يقول لك جيبوا لنا البول النملة، غادي يقول لكم جيبوا لنا بول النملة، البول تاع النملة، وجيبوا لنا الضرسه تاع راجل النملة، يقول لك جيبوا لنا الضرسه تاع راجل النملة اللي تكون بيضة، وجيبوا لنا غراب بيض، ايوا نعطيكم الماتش. غادي كيما غادي يولوا يقصروا علينا. mais بغا واحد وزير السعادة تاعكم، وزير السعادة بغا بكاله تاع شمه يروح ال coupe du monde، طيت بكاله تاع شمه يروح يلعب، انت يولي يلعب في ال coupe du monde. يا رب العالي، هذا l'entraîneur هو سبابنا اودي، اودي انت سبابنا اودي، والله لا انت اودي، والله لا انت. ما 4 سنين وانت قاعد شاد الغاشي، بين نروحو نجيبو coupe du monde، بين نجيب coupe du monde، عاشينا داخلين في حيطة. وين شاهدنا وين كشف موقع Le 10 Sport، شوف هذو المواقع، هذو المواقع دروك يولوا يكذبوا على الشعب الجزائري. خاطر غادي ما يكذبش على تونس ولا على مصر ولا على المغرب ولا غير، ما يتبعوهمش، ما غاديش يتبعوهم. حنا تاوعنا لهنا يرفدوها ويكبر يقول لك شوف الرابط، سيد خاوتي خواتاتي روحوا شوفوا الرابط، هو يكذب كذب غير تيكمل، ومن بعد يزيد يرسل الغاشي للروابط وتعلموا الغاشي. انت مين تجيب له معلومة، تجيب له معلومة متسوسه، تجيب له تقول له تيقول لك اعطيني الرابط، روح جيبها بالجوجل، هذوك لم يعطوكم الجوجل، روح دخل تصيبها بالجوجل الرابط. وين غادي يولوا يقصروا عليكم. غادي ها راه وين راه بن سبعيني راه في 3 ايام ولا 4 ايام قال لك بوروسيا دورتموند. L'Équipe قالت بوروسيا دورتموند، من بعد تخرج le 10 Sport تاع فرنسا تقول لكم برشلونه، من بعد تخرج le 11 Mondial تقول لكم ريال مدريد، من بعد تخرج يخرج واحد كاش واحد ولا يدير لكم كيما هكا. بن سبعيني غير فات كان يسني هنايا في الاخرى، كان يسني هنايا في جوفنتوس، ومن بعد بن سبعيني غير خرج من عند نابولي، غير كان يسني وخرج. غادي يولوا كيما يقصروا عليكم، حفظوكم حفظوكم حفظونا صحيح حفظونا، يعني باش يدخلوا بكم الدراهم. مواقع الكبار هذو يدخلوا بكم الدراهم كيما يبغوا. دير له وخليه عليك. اول ظهور وين تبقى حاير، شاهد اول ظهور بالماضي، وشاهد اول ظهور بالماضي، اول ظهور بالماضي. شكون هذا؟ شكون ذا اول ظهور بالماضي؟ كاليفاك اول ظهور، كاليفاك حقه يحشم كاع ما يهدرش، حقه كاع ما يحكي، حقه يحط استقالة يروح يقول عام باش يشوفوه. شاهد اول ظهور، اول ظهور تخلع فيا، اول ظهور هنايا خلع روحك، قول لهم راني مخلوع اول ظهور بالماضي، ما تقولش شاهد، خاطر غادي ما تخلع عليش. انا غادي نقول لك، غادي نقول لك اودي انت كاع ماشي راجل اللي داير ذاك ال titre هذه، نقول لك انت ماشي راجل كاع. شاهد اول ظهور بالماضي، بالماضي قادر من يجي لهنا انايا هكا نصورو نقول لكم شاهد بالماضي يشري في اللحم، بالماضي عند الحبيب الموفقي يشري في اللحم، بالماضي عند الميلود ودعده يشري في الخضرة، بالماضي راه طالع مع طريق السطاد، بالماضي راه داخل دارهم. قادر كيما هكا نصورها انا نقعد نرسل لكم تصاور سهلة سهلة سهلة. شاهد بالماضي اول ظهور. وين كشف موقع Le 10 Sport الفرنسي أن إدارة نادي برشلونة الإسبانية وجهت اهتمامها نحو الدولي الجزائري رامي بن سبعيني مدافع نادي بوروسيا غلادباخ الألماني، موضح أن إدارة الرئيس جون لابورت تريد استقدامه في إطار سياسة تجديد يقوم بها النادي الكاتالوني. يا ودي والله ما غادي يعيطوا له، والله ما غادي يدوا، والله ما كان منها. راهم يحشوا لكم الهوايش، راهم يقصروا عليكم، راهم يكذبوا عليكم، حفظوكم في ذي 15 يوم صايك. وعاد يدير لك منا قاسامة كتلوه 2 ملايين مشاهدة، واحد يقول لك عيطوا للفار 10 ملايين مشاهدة، واحد يقول عليكم صباط تاع قاسامة صناه منا، هي الجرة تاع قاسامة خارجة من الدار تاع ايطو 200 مليون شاهدت، واحد يقول لك عليك خرا قاسامة، ولا خرا قاسامة كان هنا يخرا يقارع الايطو 400,000 مليار شافته. هيا صايك فاقوا بيكم دروك، غادي كل خطره غادي يقول لكم، غادي يديروا كل خطره غادي يولوا لعاب. راهم قاضيين دروك في زرقان مسكين، الله يجعل مسكين الله يجعل مسكين ما يطيعوش عليه في ما يفشلوش. زرقان في المانيا، زرقان في ايطاليا، زرقان في ليون، زرقان من الله يجعل ما يطيحوش عليها. خلوا الطفل لا بغيتو ربي، العبوا باسماوات اللي تعرفوهم انتم لا بغيتو ربي. واضاف نفس المصدر ان برشلونة يريد ضم بن سبعيني قصد تعويض جوردان ألبا بسبب تقدمه الأخير في السن. وأكد مصدر نفسه نقل عن موقع سبور يعني الألمانية أن مدافع غلادباخ من العناصر التي أقنعت تشافي، والذي تحصل على تقرير إيجابي بخصوص محارب الصحراء الذي يقدم مستوى جيد منذ انضمامه إلى غلادباخ. مشير ذات المصدر إلى أن اللاعب الجزائري يكون قد التقى مع مسؤولين برشلونة في أول خطوة لبدء المفاوضات من بين أي قول أي صحيح ما كاش كاع منها كيما ما كاش. ما تعقلوش ضربة تاع محرز، أكو عقلي عليها واش أكو عقلي في الصيف، إيه الصيف هذا اللي فات أكو عقلي عليها واش محرز كيطو هضرت منا واحد ولا داير روحو بلي هو ال manager، واحد في اليوتيوب مسكين tellement مخلوع ولا داير روحو هو بال manager وصايك. وانا قلت له لا كان على بالي، وانا قلت له لا راه في الدورة، واحد دايرة باللي راه مهود في الطيارة، واحد يصور في طيارة مهوده، واحد يزومي باللي في محرز راه في مرسيدس فايت في l'autoroute قاضباته، واحد منا واحد منا. وين راه محرز؟ محرز وين راه؟ وين راه؟ قلنا محرز كاع ديك الهضرة اللي درتوها السيمانة وين راه؟ كيسموه بونجاح البرصا، تشافي بارصا، صاي تشافي بارصا، ما يدي ابو الطس ويدي ابو التشكا، كاع يديهم، كاع غادي يديهم. كان غادي كاع يديهم على حساب رايكم انتوما، تما كاع كانوا غادي يروحوا على حساب رايكم. دراري والله لا دراري، والله لا، والله العظيم ما كاش كاع منها، ما كاش كاع منها. وحفظوكم راهم يقصروا عليكم دروك المواقع غادي يوليو يقصروا عليكم. بصح الا راكم احرار، جزائريين احرار، كاع ما ديهاش، خليها، قيس عليه الماء، قيس عليه الماء. طيب صاحبي صابوكم partager، قال لك هذيك خريه تاع حاشاكم، خريه حاشا الناس رجاله، هذا ممكن ما الجياح ماشي حاشاكم، جياح تستاهلوا نهضر معاكم كيما خريه تاع قاسامه، صابوها مع الطريق تاع اللي تدي للسكنه تاع ايطو. تفرجينا عليكم الجرة تاع قاسامه، ما تفرجينا عليكم. ايه ماشي بني ادم انتوما، بهدلتونا بهدلتونا، ام الناس تضحك علينا.